الشروط الجديدة لمنحة البطالة لسنة 2024 ومنحة المرأة الماكثة في البيت اللي بعض المصادر تأكد أنه راح تكون 1,500,000 سنتيم. بالصح كيفاش راح تكون؟ هل عن طريق منحة البطالة يعني المرأة الماكثة في البيت وزوجها خدام، يعني خدام عند الدولة ولا أي إدارة، يرجعوها تخلص منحة البطالة، أو راح يضيفوها في الشهرية تاع الزوج تاعها، يعني الشهرية تاعو راح يزيدوها 1,500,000 سنتيم. تبقى هذه المعلومة كل واحد كيفاش يكون، واحد يكون راح يديروها في منحة البطالة وواحد يكون راح يديروها في الشهرية تاع الزوج. بداية، فقد تحصلنا على أخبار رسمية تتعلق بمنحة البطالة، خاصة مع دخول العام الجديد. هناك مستجدات تتعلق بتغيير في الشروط لكل الفئات، إضافة لرفع السن وإلغاء بعض الشروط التعجيزية واستحداث منحة جديدة خاصة بالساكنين في المناطق المعزولة، وسيتم منحها ابتداء من الشهر المقبل. لذلك نبشر كل الشعب الجزائري بأخبار مفرحة مع دخول العام الجديد بإذن الله. المرأة الماكثة في البيت، واللي هو أيضا يعني ممكن يعني المرأة الماكثة في البيت يعني راح تستفيد من منحة البطالة. أبارك نقول لكم كيفاش ممكن تكون عن طريق الشهرية نتاع الزوج تاعها، أو راح يديروها لها منحة البطالة. واحدة من هذون زوج، يا اما يدخلوها في الشهرية تاع الزوج تاعك يا ماكثة في البيت، يا اما راحين يديروها على شكل منحة البطالة. المهم انا في هذه النقطة تاع الماكثين في البيت، المرأة الماكثة في البيت خاصة، بصبر عليا يا مخلوقها، راح نجيب لك الخبر الرسمي تاع هذا الموضوع.